هذا أحلى ترند شفته على السوشيال ميديا. فيديو يسر يبرز جمال اللبس التقليدي التونسي بطريقة مبهرة. يسر حاولت تلم لباس كل الولايات التونسية في فيديو واحد. كل لبسة كانت تحكي على تراث وعلى جهة مختلفة من تونس. يسر حاولت تلم كل اللباس التقليدي التونسي من الشمال للجنوب ومن الشرق للغرب. والحاجة اللي شدتني أكثر إنه صعيب حد من خارج تونس يقدر يقلد الترند هذا، خاطر اللبسة هذه ما تتلقاه كان عنا في قلب تونس. مهما تقول لي، لا تقول لي هندي ولا غيره، اللبس التونسي يبقى فريد ومميز. هي تونس بنساها وبرجالها اللي حافظوا على أصالتها وتراثها. تونس ديما في الصدارة، ونحب نشكر يسر على الفيديو هذايا، فعلا أمتعنا، وهذا من أحلى ما شفت وأحلى ترند عملته لحد الآن. نطلب من كل المشاهير التونسيين إنهم يقلدوا الترند هذا ويعملوا حاجة مزيانة كيف هكا تشرف تونس وتعرف تاريخنا ولباسنا التقليدي. وتحيا تونس بنساها وبرجالها، وتحية ليسر، وشكرا على الفيديو المزيان هذايا.